حسين يا حسين. تفضل يا زاير، تفضل يا زاير، تفضل يا زاير. الغدا جاهز يا زوار، تفضلوا. هلا زوار ابو علي. ان شاء الله توصل بالسلامه. هلا بيكم، هلا بيكم، هلا بزوار ابو علي. الغدا جاهز يا زوار، تفضلوا. الغدا تمن وقيمه نجفيه، تفضلوا. هلا بزوار ابو علي. تفضل غادي. الغدا جاهز يا زوار، تفضلوا. اهلا وسهلا بزوار الحسين الجزائر، افكار حاره، مناطق سكن، مسؤوليه للدوله. اهلا باحباب الحسين. على خادم الحسين سيد علي صافي التواجد في موارد الموقف. بخيم هيت نطر اشتق لها. تفضل يا زاير. طاس فلافل حاره مشكل، مسؤوليه درجه اولى. اهلا وسهلا. صحت زينه بخدا وكل شيء اشوفك. ये देखें सामने ये फौजी जो है
सभी लेना हम सेंटर सेंटर के